اش غنقول لكم؟ ناضت صباط في العرس ديال لاله العروسه البارح. اول حاجه مبروك الفائزين بلقب لاله العروسه ساره وامين، الكوبل ديال كازا. كان واحد الشك ما بين شكون فاز، واش هما ولا كوبل المانيا، لكن هما اللي فازوا. وغنحط لكم الصور ديال العرس، تسريبات، يعني شي حد صورهم في العرس. صافي تاكدت المعلومه باللي الكوبل ديال كازا هما اللي داو لقب لاله العروسه. مبروك عليهم. ايوا يا سيادنا، العرس طبعا غيجيو ليه المشاركين كاملين، اللي تقساو واللي مازالين دابا كنشوفوهم في دار العرسان، كلشي تجمع. تخيلوا معايا غتجي برنسيسه وغتلاقى مع ريم، والاحداث اللي غتوقع بيناتهم. هادشي وسط العرس، واخا ما غاديش يتصور. المهم انا غنقول لكم الكواليس. وغيتلاقى عاوتاني سفيان الكوبل ديال المانيا مع والد الكوبل ديال تاونات، وهاد الجوج راه كانت وقعت بيناتهم واحد المدابزه خايبه وكبيره بزاف في الفينال، في البرايم النهائي. واحد المدابزه اللي خلات الطاقم التقني ينقص ليهم النقاط بجوج بيهم، ويربح الكوبل ديال كازا. يعني عاقبوهم بجوج بيهم، حيت داكشي اللي وقع بيناتهم كبير بزاف، ماشي غير هضره ولا شي حاجه كبر. يعني دابزو دابيزه خايبه. وبلا ما نهضروا على كوبل تارودانت وبرنسيسه. المهم هاد العام هذا لا العروسه راه ما خصهمش يسميوها دار العرسان، خصهم يسميوها دار العديان. من اول برايم حتى سالاو وهما في المدابزات، كل مره داخلين جوج ديال لي كوبل في صراع. اخر حاجه واللي داروا زعما ختامه مسك هو الكوبل ديال المانيا وتاونات. الرجال كيف ما قلت لكم راهم ضاربوا في واحد المسابقه. ايوا المهم كيف ما شفتوا برنسيسه جات لمراكش، حيت العرس الاسطوري كيدار في مراكش، وكلهم جاو نورا، ويعني كلهم كيصوروا ستوريات، يعني لي كوبل اللي تقساو شحال هادي، حيت عندهم الحق دابا يديروا ستوريات وهذا. فكيصوروا باللي راهم في مراكش كذا كذا. نورا حتى هي دارت لايف من مراكش. برنسيسه جات لمراكش وجات عند جواد قنانه، هو اللي دار لها المايكاب، هو اللي زعما قاد لها اللبسه وداكشي باش غتحضر العرس. ايوا السيده ملي وصلات حتى شي وحده من المشاركات ما بغات تسالم معاها، ولا جمعات معاها، ولا عطاتها وقت، من غير نسرين المشاركه ديال فاس. هذيك اللي خرجت قبال زعما مات قبل ما يوقعوا هاد المشاكل مع برنسيسا وداكشي، يعني ما كانت عندها العداوه مع حتى شي واحد. لكن باقي المشاركات ما عطاوهاش وقت وما عبروهاش. والاكثر من ذلك هو ان برنسيسا وريم بداو كيتعايروا، كانوا غيترايشوا. كنتو غتشوفوا المرايشه بالتكاشط، حتى تدخل عماد جار برنسيسا، ودخل حتى صويلح قال لك بغى يصالحهم، لكن ما بغاتش برنسيسا، ما بغاتش تصالح. برنسيسا قالت ليه باللي تشوهات الصوره ديالها قدام المغاربه بسبب ريم. المهم العرس داز زوين وكل شيء كيف ما العاده، لكن المشاركين بيناتهم حساسيات وما تجاوزوهمش زعما في العرس ولا تصالحوا. بالعكس عاد ما زادوا هكا المعاني على بعضياتهم، وواحد باغي يفقس الاخر. المهم دازت حاله بيناتهم، خصوصا كوبل تاونات والمانيا. ما نظنش باقي غادي يتصالحوا، لان داكشي اللي وقع ليهم كبير بزاف. وعاد تاونات خسر اللقب بسبب كوبل المانيا، يعني كل ما دابزش كان هو اللي غادي يربح اللقب. وكاين شي اخبار كتقول باللي تاونات هما اللي فازوا باللقب في الفينال الاول، لكن ملي دابزوا بان داكشي ماشي هو هذاك في النقاط. عاودوا لهم الفينال، والفينال الثاني فاز فيه كوبل كازا. ولكن كاين شي اخبار اللي غتكون سيغ واحد 80% ديال انهم ما عاودوش لهم الفينال، غير نقصوا لهم النقاط، يعني نقصوهم الكوبل المانيا وتاونات. ايوا كازا ربح، وصراحه يستاهلوا داك الكوبل، يستاهلوا. انا واخا ما عرفتش واش غتتفقوا معايا ولا، من الاول كتعجبني ساره ونورا، هادو هما العيالات اللي كانوا يعجبوني في لي كوبل. وامينه حتى هي، كاين بزاف نسرين. واخا بزاف الناس كانوا كيعيروا نورا وكيعيروا ساره، ولكن انا كانت كيعجبوني مثبتات. ساره عزيزه عليها عدوزتها، كتعامل معاها زوين، كتحترم راجلها، كتساندو. واخا في شي مسابقات ما كيقدرش ولا ما يديرهاش مزيان، ما كتلقاوهاش كتغوت عليه ولا كتعيرو ولا شي حاجه. الصراحه هذه نقطه تحتسب ليها. والام ديالهم ما شاء الله عليها، حتى هي كتذكر الله بزاف وكتطلب الله باش ناخذوا عبره كاملين. كن مع الله يكون معك. هذيك الام هي اللي كتبقى تذكر الله بزاف. كلهم كيذكروا الله، ولكن هي بزاف كلشي كتقول ما شاء الله، يعني هضرتها كامله فيها الله. وغير في الحلقه ديال دار العرسان ديال البارح الا تفرجتوا فيها، خلات الامهات هما الاولين اختاروا الصنيدقات لولادهم، وهي بقات هي الاخره وكتقول اللهم اختار لنا ولا تخيرنا. ما حيداتهاش من فمها. وفعلا داكشي اللي جا فيهم هما احسن حاجه. جا فيهم ياخذوا 5 دقائق ويهضروا مع شي كوبل من لي كوبل اللي مشاو.
والمانيا جاهم يمشيو لهم لي جوطون ديالهم كاملين، وحتى لي جوطون ديال الماكله وتاونات مشاو لهم 2 النقاط. يعني راه اللي يطلب الله واللي استخر الله راه ما يخافش. وحتى في المسابقات ما كتملش، يعني كتبقى تقول يا رب يا رب. يعني واخا كتشوف ولدها متعثر في هذيك المسابقه ولا ما قعدش عليها، كتبقى تذكر الله بزاف وكطلب الله، وفعلا ربي ما خيبهمش وداو اللقب ديال لاله العروسه. واخا كانوا متعثرين في المسابقات وشي مرات كيجيو قبل من الاخرين، يعني ما كانوش كيجيو من الاوائل ديما، بحال كوب تاونات والمانيا. تاونات والمانيا راه كانوا محتلين الصداره، ديما واحد فيهم كيجي الاول والاخر الثاني. مره واحده اللي جا كوب الكازا هو الاول، يعني غتكون صدمه كبيره ليهم فاش داها كوب الكازا. المهم البرايم النهائي غيكونوا فيه بزاف ديال المفاجآت. اول مفاجاه هي الحمل ديال نسرين، ممثله مدينه فاس اللي مشات هي الاولى. غادا تحضر الفينال هي وبرنسيسا، وغادا تكون نسرين حامله. باقي هي ما هضراتش على الحمل في لاباج ديالها، لكن غتهضر عليه حصريا في البرايم النهائي ديال لاله العروسه. وخلاص العمره لجميع الامهات. هاد المساله راه هضرات عليها نورا ممثله مدينه تارودانت، قالوا ليها في لي كومونتير كوني ما عطيتوش للام ديالكم عمره، يعني ها هما الامهات كاملين خداو عمره كون بقيتوا في المسابقه. وقالت لهم معليش، يعني ما كانوش عارفين باللي غيعطيو الامهات كاملين عمره. واخا انا القضيه هذه راه كنت هضرت معكم عليها، قلت لكم باللي ما كيبانش الامر منصف. كوبل تارودان تسقساو باش يعطيو الام ديالهم عمره، وفي الاخير كلهم الامهات غياخذوا عمره بحال بحال. يعني كون عرفوا هكا ما غاديش يعطيو الام ديالهم النقاط كون مازالين في المسابقه. لكن قدر الله ما شاء فعل، كيف ما قلت لكم اللي في النصيب ديالو شي حاجه راه كيديها. فكنتمناو يعطيو الام ديال كوبل تارودان 2 عمرات، العمره اللي عطاوها ولادها والعمره اللي عطاها البرنامج، يعني وحده ليها وحده للزوج ديالها ولا شي حد بغى يمشي معاها، باش هكا يكون الانصاف ويشجعوا لي كونديدا في الاعوام الجايين باش يعطيو لامواتهم النقاط. ما يبقاوش معولين يقولوا لا بلا ما نعطيوها حتى الاخر والبرنامج غيعطيها العمره. كاينه واحد الاخبار اخرى كتتعلق بكوبل المانيا وبالاخص بالزوجه امينه. كيقولوا بلي حماتها وراجلها ما كيتعاملوش معاها مزيان. فاللي بغيت نقول لكم ما خصناش نحكموا من رده الفعل اللي دارت حماتها في البرايم. يقدر غير لحظه غضب، غير تعصبات، ما كاين لاش تضخموا الامور وتدخلوا الفتنه بين الازواج وبين السيده عايشه طرونكيل مرتاحه، يبقاو هذوك لي كومونتير والناس كيحرشوا والصفحات وهذا. فما كاين لاش، بالعكس كيبانوا متفاهمين، خصوصا هي وراجلها كيبانوا مزيانين مع بعضياتهم. وحتى الام ديالهم راها كتبان حنينه، يعني واخا كتغوت ولا كتعصب ما نحكموش عليها من، يعني حنا ما عايشينش معاهم باش نعرفوا. والعروسه راها ادرى وعارفه حماتها شنو كتسوى وعارفه كيفاش دايره معاها، ماشي حنا غنعرفوا اكثر منها. وفاش تبارطاجات هذيك اللقطه فاش غوتات عليها في هذيك المسابقه، امينه حطات واحد ستوري وقالت بلي حماتها كتبغيها وكتحترمها وبلي مفاهمين وهادي. فداك الشيء علاش حاولوا عافاكم ما تكبروش الشرقه وتزيدوا في المشاكل. ايوا المهم مبروك مره اخرى العرسان ديال مدينه الدار البيضاء. وهنا غادي يسالي الفيديو ديالي، كنتمنى يكون عجبكم، وإلا عجبكم ما تنساوش تخليو لايك واشتراك، وبسلام عليكم.